درت واحد لا فيديو في شحال هادي في واحد العامين شنو هو شرحت فيها الروط. قلت لكم بلا ان الروط ها كيدير وها كيدير وها كيدير، والناس اللي كيقول لك الروط ها كيكون هكا وكيكون هكا وكيكون هكا راه لا اساس لها من الصحه. اوكي، اليوم ان شاء الله غتعرف شنو هو التفرق بين الروط. الا كنتي مولوع بالروط وباغي تشري الروط وما فاهمش، والناس ديال الروط هما ما فاهمينكم والو، انت خصك من حقك انك تفهم. هنا خالد كيقول لك انك من حقك تفهم، باش الناس اللي كانوا يهضروا على الروط تفهم. ولا جا شي واحد كيبعرط عليك بغى يدق لك شي بياسه ملاوطه بشي 8000 درهم غادي تفهم. اوكي، دونك الا عندك شي فلوس اخويا العار، الا عندك شي فلوس وكنتي مولوع بالروط ما تشريش تتفرج في هذا الفيديو. وشي واحد صاحبك كيقول لك خويا باغي نشري روط، صيفط ليه هذا الفيديو ولا طاقي. الا كان شي صاحبك باغي يشري روط ومولوع بالروط وكيقول لك مصدعك باغي روط، صيفط ليه هذا الفيديو ولا طاقيه هنا يطلع دابا يتفرج. الروط هو اهم سلاله كاينه في المغرب تقريبا، من بين السلالات اللي هما معروفين في المغرب، وبزاف ديال الناس كيجهلوا هذه المعلومات اللي غنقول دابا. بزاف ديال الناس لما خصنا نقولوا واحد 50% ديال الناس باغيين يشريو روط وما فاهمينش. الروط ولا الدراري عنده شعبه وعنده جمهور كبير، عنده جمهور عريض في العالم ماشي غير في المغرب، عنده جمهور عريض وراس واعره، راس خطيره معروفه من قديم الزمان. الروط فيه دو تيب. اوكي، شينوا ما كاينش، سمعني مزيان اش غنقول لك. روط شينوا ما كاينش، كاين دو تيب، كاين روط المون وروط امريكان. حيد كل شيء، اسمعني اش غنقول لك. روط المون وروط امريكان كاينين جوج، وهنا غنشرح لك الفرق بيناتهم وشنو هو الحقيقه وشكون هو المدرح. اوكي، نجي معاك ايطاب بار ايطاب شويه بشويه. دونك كاين روط المون ديال الالمان وكاين روط امريكان. اوكي، الفرق بيناتهم هو انه روط المانيا عنده معايير. اوكي، عنده معايير. لي زالمون الالمانيين عندهم كلوب دو غاس. اوكي، عندهم كلوب دو غاس. الامريكان ما عندهمش كلوب دو غاس. ولكن السلاله الا ما عندهاش كلوب دو غاس ضاعت، حيت شنو اللي كيحمي السلاله هو الكلوب دو غاس. كيحمي السلاله، يعني كيحط ليها واحد المواصفات، كيحط ليها قانون بالمشاركه مع لايف سي ديال مع المشاركه مع لايف سي ومع المشاركه ديال لا سونترال كانين ديال ديك البلاد. اوكي، هاد الثلاثه ديال المقومات ولا المكونات هما اللي كيحميو لينا السلاله. الامريكان ما عندهمش كلوب دو غاس. المانيا عندهم كلوب دو غاس دي كا ار، الذكر. انت فك عقل على الذكر دي كا ار. الدي كا ار هو الكلوب دو غاس ديال البيرج ديال الروتويلر في المانيا. الذكر دي كا ار. اوكي، الامريكان ما عندهمش. علاش؟ الروتويلر الالماني عنده معايير، عنده ستوندار، عنده معايير، عنده حاطين ليه ستوندار، حاطين ليه عبارات باش هذا الكلب هذا يكون حقيقي خصو يكون هكا وهكا وهكا، وما خصوش يكون هكا. الامريكان غير كيبعرطوا. الامريكان هاد خربيقه. اوكي، روط امريكان هاد خربيقه. وشكون اللي خلق هاد الروط امريكان؟ خلقوه دوك لي زيلفور لي مالسان، دوك المخروضين. كيتزاد ليه كلب كبير كيقول لك لا حكا روط امريكان، تزاد كلب اور ستوندار كبير فيه طفره كيقول لك حكا راه روط امريكان باش يبيع السلاله ديالو. راه سا نيكزيست با، ما كاينش روط امريكان، كاين روط المانيا لا غير. الامريكان ما عندهمش كلوب دو غاس احبيبي، ما عندهمش كلوب دو غاس. الامريكان ما عندهمش كلوب دو غاس. علاش كتشوف دابا الامريكان الكلب ديال الروتويلر الامريكاني كيكون واصل حتى 80 كيلو اصاحبي. واش كاين شي كلب فيه 80 كيلو؟ راه ما يمكنش تكلف فيه 80 كيلو. الروط الامريكان راه كيدير الدوبل. راه الروط الالماني راه الماكسيموم خص يكون 45 كيلو، 50 كيلو. الي هوب 50 كيلو بوغ امال ذكر 50 كيلو كيوصل. الامريكاني لا، يقدر يوصل حتى 80 كيلو ما عندهمش مشكل، حيت ما عندهم ستوندار. الامريكانيين بقاو كيكبروا في ديك لاراس، كيكبروا. علاش؟ الامريكانيين عندهم كلشي كبير، رجليهم كبيره، همبرغر كبير، بواسون عندهم كبيره، كلشي عندهم كبير، ما عندهمش مسوقينش. غير داروا البلباله لهاد لاراس هادي. ما تنسحقش انت وراهم، ما تنسحقش من هاد الهضره التخربيق اللي كيقول لك واحد حكا راه روط امريكان ماشي يبيعوا لك انت ب 8000 درهم. راه 8000 درهم 9000 درهم راه تاخذ روط بالمانيا حر حقيقي دوريجين بالبيديغري ديالو. اوكي، بالبيديغري ديالو. دونك يا حبيبي ما تنساقش ورا هاد الهضره هادو. هاد الشيء خلقوه غير نصابه، لي زارم واعرين ما غيقدوش عليهم الامريكان. شنو نقولك حاجه تصنت ليا، انا راه شويه بروفيسيونيل وكنعيش برا وكنعرف شنو كنقول. راه ماشي غير كنجي كنحط التليفون كنبقى نهيطر. راه راس عام، راه سناني طاحو، راه في اي راس.
راه لي زالمون راه ميقد عليهم غير الله في الكلاب، راه ميقد عليهم غير سيدي ربي. راه الامريكان راه ما كيعرفوا قدامهم والو في الدنيا كامله. لي زاميريكان لي زالمون ما غاتقدش عليهم، وعاد تجي لهم حتى لا راس ديالهم انت وتبدا تخربق تقول لهم حق لا راه امريكان احسن من سميتو. غنقول لك واحد الكلمه ما غتسمعها حتى شي واحد. كاين واحد لو بوين اللي هو شويه كيبان ليا في نظري انا ايجابي لحد ما في لاراس ديال الامريكان، هو المورفولوجي ديال لو شيان. اوكي المورفولوجي يعني مثلا الوجه ديالو، الوجه لما جينا نشوفوا دابا الروت الامريكاني كيبان لك بحال ان اونسيان روت، لاراس القديمه يعني بقات بحال هكاك، بقاو لونسيان روت الراس القديمه ديال الثمانينات والسبعينات هكاك كان الروت. دابا الا جيتي تمشي مثلا للراس ديال الامريكان، الروت ديال الامريكان غتلقاه روت قديم، ولكن راه تطور داكشي، راه كلشي كيتطور. على دابا البيرجالمون القديمه ديال الثمانينات ديال البيرجالمون ديالها ديال دابا، راه جوجل كاين، دخل شوف، راه ماشي عيب تقلب تشوف الفيديوهات القدام ديال لي زيكسبوزيسيون ديال البيرجالمون، شوف كيفاش كان. راه العبارات تبدلوا، الزين تبدلوا، المعايير تبدل، كلشي تبدلات في اي راس، حيت الراس القديمه ماشي هي الراس الجديده، كلشي دا عليه تغييرات ودازوا منه طفرات وداكشي. اوكي دونك لي زالمون خطيرين، داروا لا راس ديال الروت، داروا ليها معايير ديالها. الروت في امريكان ما كيتكوبلاش مع اي واحد. الروت في المانيا، الروت في المانيا ما كيتكوبلاش مع اي روت، خصو يكون حقيقي. ممنوع انك تكوبلي في المانيا، ممنوع انك تكوبلي الروت ب 100 بيديغري، ممنوع. اوكي علاش داروا هادشي؟ باش يحافظوا على السلاله. الالمانيين حافظوا على السلاله، الامريكان لا، الامريكان كيكوبليو عادي، هما زايدين باغيين يضخموا السلاله. انا اللي لاحظت انا في هاد السنوات الاخيره باغيين يضخموا السلاله، فين ما كان شي ذكر كبير وام كتلوح الكبر كيكوبليوهم باش يزيدوا يكبروا لا راس. والكلب ملي كيوصل ل 80 كيلو راه كنكبرش لا راس، كنكبر لي مالادي، كنزيد لي مالادي، كنزيد لي كنزيد ديسبلازي كوديونج، كنزيد بزاف ديال المشاكل، سيرتو ديال لي زارتيكولاسيون، لارتروز المبكر، الزحف المبكر، لا بواتري ديال لا كرواسونس، باسكو لو شيان الي انورم. هاد المالادي كاملين يفو با لي نيغليجي، هاد لي مالادي هادو راه هما اللي كيديتخويو لا راس. لي زالمون لا، لي زالمون حافظوا على لا راس، حيت دابا مثلا بغيت تمشي للشامبيون دي موند، مثلا بغيت تمشي للشامبيون دي موند في المانيا، خاصك لي كود و لي اونج اوبليغاتوار، كود اي اونج. حتى في البيرجي المون دو ترافاي، شي دابا البيرجي المون دو ترافاي، يعني كنقولوا حنا البيرجي المون دو ترافاي صحيح. دابا انت نطلع كلبك في الايبو ياك، هاد المعلومه كنعطي لكم 80,000 دولار، راه حتى واحد ما غادي يقولها لك حبيبي. سمعني مزيان، راه لايف فيه 420 واحد دابا، راه حتى واحد ما يقول لك هاد الهضره اللي كنقول لك. سمعني يا حبيبي نقول لك والله الا عند حب، قسما بالله الا كنحبكم كاملين، وما كنبغيش المعلومه تكون عندي انا بوحدي وحقهم نبدا نمثل عليكم راني واعر ونبدا نضحك من بعيد وما عارفش حتى الجراده ما عارفش، لا كنحط التليفون وكنشرح لك. في العصر ديال خالد باد يعني ما بغاش يفهم. رجع لموضوعي، البيرجالمون دو ترافاي، الا بغيتي تمشي تشارك في بطولات عالميه ديال الترافاي، واللهم كانت عندك، اسمع، اللهم كانت عندك لي غاديو كود اي اونج ياك، ومالهم ماشي غير دير كود اي اونج عند اي فيتيرينير في فرنسا، لا، كتصيفط لا سونترال كانين. سمعني مزيان حبيبي، معلومه ب 100,000 دولار. كتصيفط لا سونترال كانين عند فيتيرينير معين، واخا يكون في الناظور تمشي ليه، واخا يكون في الداخله خصك تمشي ليه. اوكي عند فيتيرينير معين في فرنسا ولا في لا ريجيون ديالك، كتمشي ليه وكدير عنده لي راديو اغري، كدير عنده لي راديو، وهذوك لي راديو على كتصيفطهم لا سونترال كانين كيصادقوا عليهم، ولا سونترال كانين كتصيفطهم لايف سي. فهمتيني حبيبي؟ علاش هادشي كامل؟ باش نحافظوا على لا راس حبيبي، باش تجي تقول لي غدا اليوم وتقول لي غدا حق راه البيرجي راه الروط ولا الامريكاني حقيقي، راه ما حقيقيش، الي اور ستوندار، الي با ريكوني كوم راس، نون اومولوغي، بحال جيت واحد شي شاكمه ديال الموتور نون اومولوغي، ما غير قانوني يا حبيبي. اوكي دونك هذاك الروط باش كنسميوه روط، راه ما يمكنش اي روط اي كلب كيشبه الروط نسميه روط، راه ما كانش بيديغري، راه ما يمكنش لك تسميه روط، سميه كيشبه للروط وي، ما باش تقول حيت واحد عنده روط وما كيتقبلش انه ماشي حقيقي. بغيتي كلب حقيقي شري بيديغري، مو حقيقي باه بيديغري ومو بيديغري. علاش؟ ديز من عند جوج سيرتيفيي، ديز من عند جوج شافوا ما فيش عيوب جينيه، كي اكوبليو كيخرجوا لنا روط حقيقي. سهله
ساهله، ما كاينش شي حاجه، ما كاينش 30000 شومان، ما كاينش 6000 طريق. اوكي، شرين عند واحد اللي باين. راه كاين دراري في المغرب، الدراري بدون يعني بلا نذكر اسماء، والله العظيم الا كاينين دراري في المغرب. هادشي راه كاينين دراري في المغرب اللي كيبيعوا عروض زوين، كاين دراري اللي مشاو بعيد في الروض، كاين دراري اللي كيديروا دي زاكوبلومون واعرين في العالم، كيصيفطوا بلادهم يديروا لاكوبلومون في العالم. كاين دراري اللي مشاو بعيد في الروط. علاش ما نقصدوش هاد الناس هادو؟ علاش ما نشدوش من عندهم؟ علاش كنتقرب نجوع على 2000 درهم 3000 درهم ونمشي نشري الحنطوقي ومني كبر يدير عوج كيجي عاد يجي خويا خالد الله يحفظك شي برودوي. برودوي انا جنه نعطيك برودوي يقول لك ديرها. شنو البرودوي غيلاق لي هذا حبيبي؟ انت ولا سنانه دايرينها كيدير سنانه دايرينها. شنو البرودوي؟ انا دونتيست، انا خصني ندير ليه السلك. اش غندير لك خالد بادي؟ اش غيدير لك خالد بادي؟ اللي غيقدر يدير لك هو الهضره اللي كيعطيك دابا باش ما تزرفش، باش ما يبوقلوكش. شنو كيضحك عباد الله كيموتوا بالضحك. واش نقول لي اخويا؟ واش كنقول لك؟ كنشرح والله ما كنتشفى في شي واحد الا غير كنشرح، قسما بالله الا كنشرح راه من القلب، قسما بالله الا من القلب. دونك اخوتي راه ما كاينش شي حاجه سميتها روط ميريكان، كاين روط واحد الماني هو اللي معترفين به العالم. المانيا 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 واعلي وهاي طقطيطك والمانيا. الا قال لك شي واحد روط امريكاني يقول لي خويا ما كاينش شي حاجه سميتها روط امريكاني ولا روط شينوي، خويا كلبك الماني مرحبا، ماشي الماني السلام عليكم. فوالا من الاخر من الاخر. دونك الخوت فوالا ربما الدراري راني ربما شرحت كل شيء وما تلقاش اللي غيشرح لك بحال هكا بالعربيه بلا لغات خشب بلا والو، مقصرين مع الحباب ومعلومه ب 200,000 دولار كنطلقها لك بالزربه. هضرتك على البيرجي المون كيفاش خصو يمشي يعني داكشي في الخفا فابور مريح دير ميتو ما كنقول لك لا جيم لا والو. دابا بيتيت شحال 420 واحد كتشوف الله حتى واحد ما دار جيم ودير جيم عليه، دير جيم جيم حبيبي بالرجوله، دير لنا جيم خلي الفيديو يطلع. احبابي اللي بغى يقول شي حاجه يخليها لي في كومونتير، راني كنشوف لي كومونتير ديالكم كاملين كنقراهم وكيعجبوني لي كومونتير ديالكم وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وسيرتو على الدعوات ديالكم. الله يحفظكم الله يخلي لكم العزيز عليكم والله يرفع عنا هذا الوباء، واللي مريض الله يشافيه واللي مسافر الله يجيبو بخير وعلى خير، واللي عنده شي مشكل الله يحلو ليه، واللي عنده شي غرض الله يقضي عليه. واش غنقول لكم؟ قلبت جامع الفنا هنايا القروضه غيبداو ينقصوا دابا ونجبد الطاقيه ونقول لكم تعاونوا معايا. فوالا الخوت كنحبكم تبارك الله عليكم، كان معكم خالد بيدي من القلب. تشاو. وقبل ما تخرج ما تنساش تشارك معنا في قناتنا على اليوتيوب بروكانا، وباش يوصلك دائما الجديد ديالنا ما تنساش تتابعنا على الصفحه الرسميه على الفيسبوك خالد بادي. وما تنساوش تزورونا على الموقع الالكتروني www.procana.ma اللي غتلقاو فيه جميع معدات تدريب الكلاب لجميع الماركات واشهر الماركات العالميه وديما من القلب.